الفوز يعني شرف وافتخار لي يعني نفوز بهذه الميداليه للشعب الجزائري، يعني وخاصة بمناسبة ذكرى 50، يعني هذا مو يعني شيء هذا افتخر به يعني، والحمد لله يعني ربي وهبني يعني باش نمد الفرح. نمد فرحه كيما هذه للشعب الجزائري. يا ربي يفرحوا وفرح الجزائر، وربي ان شاء الله يستروا. فرحنا كله وفرح الشعب الجزائري كله باكملها وباجملها. حب الجزائر، حب الجزائر وحب الوطن وحب المسلمين. ليلة لم يغمر فيها هؤلاء الأنصار قبل استقبال الملك الجديد ب 1500 متر الذي أهداهم الذهب في 500 الاستقلال. تشرف déjà الحضور نتاعنا، يشرفنا احنا ويشرف الجزائر. السي مخلوفي ربي يحفظه ويعطيه الصحة، شرف الجزائر، رفع العالم الوطني تاعنا وحنا العرب نتصوموا، يعطيك الصحة. أنا فرحت بزاف من ربح مخلوفي، من ربح الميدالية الجزائرية. وأنا وحدة منهم درت كيما هو مثال. ما بقاش الجزائر يروح يخدم فرنسا، ان شاء الله ناكلوا التراب نتاع الارض هذه. ان شاء الله ناكلوا التراب نتاع الارض هذه.